وظن رمانه اللي وقفت للدنيا كلها وقفشت في حتة مني جواها. ياما كفاية. انت بتحاكمني بتحاسبني وعايز تشيل لي الليلة بحالها، وكل ده ليه؟ عشان وقفت في ظهرك وخليتك كبير السوق يا فندينا. أنا نفسي أعرف قلبك ده إيه؟ قلبي زاح الكل وحطك مطرحهم، داس على أعز الناس وآخرهم الخير لأجل ما تقوى وتحمينا. وياما علشان نكبر لازم ندوس، يعني علشان نقرب لازم نبعد. مين اللي قال ياما؟ مين اللي قال؟ ليه حطيتي قدامي كل حاجة وعكسها؟ انت كعبلتيني ياما، كعبلتيني، شايلتيني هم دنيا انتي بس اللي عايزاها، ربيتي جوايا شطاني، ربيتي معايا ياما، خليتيني عايش عمري كله مستني الموت في اي لحظة، كنت سيبيني ياما عايش زي اي حد، كنت سيبيني عايش زي اي حد هيموت برضه، بس بعد ما يكون عايش يوم واحد من غير خوف. ليه ياما؟ نزل السلاح، نزل السلاح ده الخال، افتح الباب بسرعة. عم تبع استلام يا خال، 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 عم تبع استلام يا خال. انا روح ابلغ افندينا بسرعه، الخال رجع يا افندينا، الخال رجع يا افندينا. يا عم مرحبا، قلت لك مطرحك يا خال، عم تبع سلامتك يا خال، عم تبع سلامتك يا خال. يا عم مرحبا، يا عم مرحبا، عم تبع سلامتك يا خال. حاضر يا خال. We'll be right back.
يا ولا قوم قوم يا خميس قوم يا ولدي. يعني خلاص كرامة العزة من كلامك يا ضويا وطلعتي بتمشي. قوم يا خميس حتى دي مخبيها عني. قوم يا خميس انت اقوى من موت يا خميس. قوم الموت مش اقوى مني علشان ياخدك مني. انا شايف ابني يا مم بيضحك لي من بعيد. قوم يا خميس انت اقوى من الموت يا خميس. انت اقوى من الموت. ده انا ضاويه انا اكبر من الموت. قوم يا خميس قوم يا خميس. الموت متقوى مني. لا يا خميس الموت اقوى منك. لا يا خميس الموت اقوى منك. لا يا خميس انت اقوى من الموت. انت اقوى من الموت يا خميس. انت انا قدك يا موت. انا ضاويه انا ضاويه